قال الاعتراف بالخطأ فضيلة. بدي احكي شي بخصني وكقناعة خاصة فيني، ما حدا يتمثلها ابدا ابدا ابدا، انا بس بتمثلها. الثورة يلي انا قمت فيها، الثورة السورية، بالنسبة لي كانت كتير خطأ، خطأ فادح بصراحة. رغم اني وقت طلعت ثورة كنت بعرف حالي اني من اطهر الناس اللي طلعوا، لا بدي منصب ولا بدي مال ولا بدي شيء ابدا، بدي كفكر صغير وقتها بعتبره اني بدي ارفع الظلم. كانت ثورة خارجية، مؤامرة، هو بس أنا ما كنت بعرف. بعدين وقت بلشت أعرف صرت حس إني أنا جزء من هالخراب اللي صار بسوريا، وضروري ضروري حتى اتطهر أكثر وأكثر وارفع الذنب عن نفسي إني اعترف إنه هي كانت خطأ. مو يعني اللي ما فزوا ثورة كانوا أفضل، لا، في ناس كانت خايفة على مصالحها، في ناس كان عندها وعي، بس أنا عم بحكي عن قطاعي الخاص. عم نحصد ولسه رح نحصد كتير تمن هالثورة اللي عملناها، لأنها بمنظوري كانت خطأ.